بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. النهارده احكي لكم حكايه حلوه قوي كخدام، وكلنا خدام، مفيش حد خادم ومحدش خادم، لان يسوع قال اذهبوا اكرزوا لكل ولاده، ان كنت تلميذي احمل صليبك واتبعني. والصليب اللي احنا بنحمله كمان اللي هو صليب الخدمه، فلازم نخدم يسوع بكل قلبنا. حصل معايا فصل كان غريب شويه. أنا بقى صغير في السن، كاهن جديد حلو بتاع، شايف نفسي حبتين. رحت أخدم مع نيافة الأنبا ماكسيموس أسقف القليوبية المتنيح، وكان هو قديس، ولو أحكي لكم حكاياته مش هتصدقوا اللي معايا أنا شخصيا. وكان منفتح على السماء، وكان بيشوف كويس قوي اللي احنا مش بنشوفه. وكان لما يعرف حاجة من ربنا مش من الناس يعني، تلاقيه يقول ايه؟ العصفورة قالت لي. ففي مرة من المرات كنا في مطرانية شبرا الخيمة، ونيافة الأنبا مرقس كان رايح مشوار وكان عنده بايبل ستادي، فقال لي ابونا بشوي لو سمحت انزل بدالي ادي البايبل ستادي. فأنا نزلت، الناس كتير اسم الصليب مالين الكنيسة، نزلت أدي البايبل ستادي والعشاء. أنا فقيق بقى، فتحت البايبل، قلت له سيدنا هو اصحاح كام؟ قال لي الاصحاح مش فاكر كام يعني. ففتحته وابتديت اقرا واتامل في كلمات الكتاب. وانا بتكلم اتاثرت جدا باللي انا بقوله جدا، وكل ما اتكلم ربنا عمال يبعت كلام وانا اسح عياط، اسح مش قادر امسك نفسي خالص، وكل شويه اتوقف واكمل واتوقف وكمل، حاجه مش طبيعيه. والناس معرفش ايه اللي حصل، ترمي الابره ترن، مع ان ده مش دايما بيعملوا كده. المهم بعد ما خلصت حسيت ان انا قسيس فاشل. ازاي ابكي قدام الناس وانا بوعظ؟ انا اللي بوعظ مش بسمع عظه. فانا قلت خلاص انا عمري ما هوعظ تاني، انا خلاص انا قسيس فاشل، وانا خلاص دي اخر عظه ليا، وانا مش هعمل كده. وايه كنت فيري ابسيت، يعني متضايق جدا. ودخلت الأوضة وأنا زعلان على روحي، وكان حبيبي نيافة الأنبا ماكسيموس في أوضته. فسمعته ماشي في الطرقة وجه عندي أبونا بشوي افتح. فإيه مسحت دموعي بسرعة كده، أيوة سيدنا تحت أمرك. قال لي بتعيط. فأنا اتضايقت وقلت له هم لحقوا قالوا لك؟ قال لي لا العصفورة قالت لي. هو قال لي كده وانا رحت منفجر. قلت له والعصفوره ما قالتلكش ان انا فاشل، ان انا كاهن فاشل، ان انا ما بعرفش اتكلم اصلا، ان انا ما بحضرش والناس كلها عرفت كده وايه؟ وين فتحت وهتك يا. فقال لي لا العصفوره قالت لي حاجه مهمه قوي، ان دي اول عظه ليك، اصلها كانت من قلبك ووصلت لقلوب الناس، والكلمه اللي تقولها وما تاثرش فيك ولا تلمس قلبك دي تبقى من عقلك، هتروح لعقل الناس وتروح، لكن اللي من قلبك هتوصل لقلوب الناس ومش هتتنسى. كل الكلام اللي انت قلته النهارده في درس الكتاب مش هيتنسى ابدا. فانت خلي بالك، كمل عظات ووعظ، بس العظه لازم انت تتوعظ بيها الاول. ومن ساعتها اتعلمت ان فعلا احاول اقعد اصلي جامد قوي قبل ما اقول اي كلمه، لاني عارف ان يسوع ممكن يديني قبل الناس. بقول لكم كده عشان وانتوا بتخدموا وانت بتروح تتكلم الناس عن يسوع، حس بيسوع الاول، اتعامل معاه هو الاول، وساعتها لما هتتكلم مش انت اللي هتتكلم، الروح القدس اللي هيتكلم على لسانك وهيأثر فيك انت، وبعدين يأثر في قلوب الناس. ربنا يدينا كلنا ان احنا نخدمه بامانه. لإلهنا كل مجد وكرامه من الان والى الابد امين. بسم الله والابن والروح القدس الاله الواحد امين. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجنا ايات وحكايات. الكنيسه هي مكان فعلا بيسكن فيه ربنا، عشان كده يعقوب في العهد القديم قال ما أرى بهذا المكان، ما هذا إلا بيت الله وهذا هو باب السماء. يعني المكان ده ربنا حلل فيه. ساعات احنا بنخش الكنيسة وما ناخدش بالنا، وساعات حتى أبونا نفسه يعني ساعات تبقى بعد شوية تبقى وظيفة، بيخش الكنيسة زي ما يكون داخل بيتهم بالظبط. يعني هو بيته طبعا، ما كل بيت أبويا هو بيتي، بس لازم أخد بالي إنه ما أرهب هذا المكان.
وإن ربنا هيصطاد، وإن دي الشبكة اللي بيصطاد بيها الناس. بيقول لك كان في كاهن جديد جه لقرية من القرى ودخل يصلي، وللأسف ملاقيش حد بيصلي معاه خالص. 3 شباب وشوية ولقى عيلين، فقال زي بعضه هبدأ بال5 دول وخلاص. وهو لسه بدأ في باكر كده، بعد باكر بشوية لقى زوجين داخلين قعدوا. برضو أبونا عمال يبص وحزين على إن هو داخل قرية جديدة وهو كاهن جديد وعاوز يخدم بقى وكده، مش لاقي حد يخدمه. وشوية ولقى واحد راجل نصه طينة كده ومتوسخ قوي ومعاه حبل مقطوع داخل بيه، وقعد في آخر الكنيسة يعني حاجة توجع القلب. لكن أبونا قال شوف، أنا داخل، أنا جاي هنا أخدم الناس، فلو في واحد بس هخدمه مفيش مشكلة. أنا قررت إن أنا أكمل الخدمة. وفعلا بدأ الخدمة وكمل، وجي في العظة قعد يوعظ بحماس كأن في قدامه شعب كتير قوي وهم ما قداموش حد. وبعدين بعد ما خلص القداس اللي كان شكله تعبان ده قوي، وهو راجع وماسك الشنطة بتاعته، وطلع عليه 2 حرامية ضربوه وخدوا منه الشنطة وبهدلوه وراح بيتهم متعور ومتبهدل وحالته صعبان عليه نفسه. أو قعد يقول له يا رب ليه كده في أول خدمة أخدمها تبقى فشل هذا الفشل الذريع؟ الكنيسة ما فيهاش حد وأنا اتبهدلت في السكة. كان واخد على خاطره من ربنا شوية بسبب اللي حصل يعني. يقول لك مرت الخدمة وابتدت الناس تيجي وكتر شعب الكنيسة وتمام التمام. بعد 5 سنين قرر يشارك شعب الكنيسة اللي اتبنت بقى، هي ما كانش الأول مبنية، كانت كنيسة صغيرة اتبنت وبقى ليها شعب. فقرر يشارك الشعب في القصة اللي حصلت له في أول ما جه. فراح حكى لهم وقال لهم أنا حصل معايا كذا وكذا أول ما جيت في الخدمة، وقعد يشرح لهم يعني. فلقى 2 وقفوا من الشعب قال له يا أبونا، إحنا الزوجين اللي كنا قاعدين في آخر الباب في آخر الكنيسة، وإحنا كنا قررنا ننفصل من بعض، وبعدين قلنا إحنا خدنا الدبل بتاعتنا من في الكنيسة وارتبطنا ببعض في الكنيسة، نروح ننفصل في الكنيسة. فإحنا داخلين علشان نسيب بعض ونقدم الدبل ليك في آخر القداس ونقول لك يا أبونا إحنا كل واحد سايب التاني. العظة بتاعتك اللي أنت قلتها حركت قلبنا جدا، فمسكنا قدام بعض وقلنا لا مش هنسيب بعض، وطلعنا بعد الكنيسة على طول قعدنا نبكي ونصالح بعض جامد جدا، وبنينا بيتنا من جديد وجبنا ولاد، والبركة اللي احنا فيها كلها بسبب العظة اللي انت وعظتها في الخدمة الفاشلة اللي بتقول عليها دي يا ابونا. وجي واحد تاني من اللي في الشعب الشماس بتاعه قال له يا ابونا انا عاوز اقول لك انا شماس دلوقتي، بس عارف 2 الحرامية اللي ضربوك انا كنت واحد منهم، وبعدين زميلي في السرقة اللي بعديك على طول زميلي مات، وانا خدت الشنطة ورحت ولقيت فيها كتاب مقدس، فقعدت اقرا في الكتاب المقدس كتير جدا، وكلمة ربنا غيرتني، فرجعت لربنا وقربت من يسوع ودخلت الكنيسة، وبقيت فعلا بحب ربنا له المجد جدا. والبركة فيك يا ابونا، ما كانتش خدمة فاشلة. الكتاب المقدس اللي انا سرقته منك كان سبب بركة لحياتي، وهو اللي رجعني تاني للمسيح. وطلع راجل كده رجل أعمال مشهور جدا في القرية، وهو تقريبا اللي بنى الكنيسة. قال له يا ابونا انت شايفني دلوقتي رجل أعمال، انت نسيت أنا الراجل اللي دخل الكنيسة وكان في إيده حبل مقطوع. على فكرة أنا كانت حياتي كانت غني جدا، لكن كنت بضرب مراتي وعيالي، فمراتي وعيالي قرروا يسيبوني، وأنا لقيت الدنيا قفلت معايا، فرحت معلق حبل عشان أموت نفسي واشنق نفسي، واتقطع الحبل. وأنا راجع أجيب حبل جديد لقيت الكنيسة مفتوحة، دخلت
وانت ما زعقتليش ولا بهدلتني ان انا جاي مش نظيف ولا اي حاجة، بل كملت الخدمة، وكلمات العظة بتاعتك أثرت فيا جدا جدا. ولما تأثرت جدا رجعت قلت لا، أنا مش هموت نفسي وأنا هظبط حياتي. وفعلا صلحت كل حياتي ورجعت مراتي وعيالي واعتذرت لهم عن كل اللي حصل. ونشكر ربنا أنا في الكنيسة دلوقتي مشهور في الكنيسة، لكن أنا فعلا كنت في منتهى الفشل. ما كانتش عظتك يا ابونا هي اللي فاشلة، ولا خدمتك هي اللي فاشلة، كانت حياتي هي اللي فاشلة. وبنعمة المسيح رجعت تاني. ورجع، والناس دي كلها عرفت أبونا إن أنت كنت شايف يعني إن الخدمة فاشلة، لكن لا، الخدمة ما كانتش فاشلة. وفعلا تنطبق عليه الآية اللي بتقول ما أرى بهذا المكان، لأن المكان ده فعلا بيت الله، وفعلا باب السماء، وبيدخل الناس للسماء لو احترمناه، لو حبيناه، لو قدمنا على قد ما نقدر جوه الكنيسة من حب وخدمة للي حوالينا كلهم، سواء أبونا للمخدومين أو للخدام، والخدام للمخدومين، والمخدومين في احترام متبادل مع الخدام وأبونا، هتلاقي المكان فعلا بقى سما، ومن خلاله كلنا هنخش السما. لإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد، آمين.